سرية سيف البحر. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية سيف البحر في رمضان من السنة الأولى للهجرة على رأس 7 أشهر من مهاجره، وكانت بقيادة حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه، ومعه 30 راكبا من المهاجرين. وعقد له رسول الله صلى الله عليه وسلم لواء أبيض، والهدف اعتراض عين لقريش قادمة من الشام، وفيها أبو جهل بن هشام في 300 رجل. فبلغوا سيف البحر فالتقوا واصطفوا للقتال، فمشى مجدي بن عمرو الجهني وكان حليفا للفريقين جميعا حتى حجز بينهم ولم يقتتلوا.